حملتوش. بارك اخويا، بارك بالرجوله، بارك. اجي اخويا نشوفو، اجي اخويا نشوفو هذا. الدراري، سيري سيري جيبو شيبس. هبطوا هبطوا الدراري عند مول الحانوت، جيبو شيبس دغيا. سيروا، انا نتسناكم. يلا، انا نتسناكم الدراري دقيقه. يلا، نطلق لكم disque في 2 ثواني. كولا تاخدي شي سطورة. سيري جيبو. وطفي شي البولا تفول ارواح. سيروا باش تفرجوا، سيروا وجوج جوج شيبسات وجوج مناضات نتفليكس. سبابي كراميل بغاوني كي كوبين. أورا شربين سولي غير الصومي، ما تسولي ما تصوني، قلبي لا صومي. سبابي كرامي بوني كي كوبي أورا شربين ما تسولي غير الصومي، ما تسولي ما تصوني. قلبي دار صومي. عرفت مصيرنا اللي خليته حافظ، ماشي الخاطري ما محشي شي باراديس. فاليري ديما كعمري شتو صحي، ربي صفت لي رزقي بصفت صديق. ماشي غير لا صوتي حباتني لابيل، سبابي نيت ريحتها هداتني لابيت. مرة تمصني اوبر، مرة فشي صافيت، مرة كطلع بنت الناس، شي مرة تساقيت. شحال مصولدوات فما جوان ويديا كتلوت. صافي الدراري، جبتو شيبس. زينو بويت شافت غير الكلاش ما شافش شافوات. ديما بيلا في شوات وليتي كتعايرنا بالباسي ياك. شاللي قلتي مسكتنا فاسي ياك، شاللي قلتي مسكتنا باسي. باقي دير داك الايموجي اللي كديرو في الشات، والله تا غادي نضرباني عليه. عرفتي علاش عيقتو عليا بزاف؟ هاد الايموجي عيقتو عليا به بزاف الدراري. جمعوا قزيبتكم شي شويه، جمعوا قزيبتكم، راه غادي نعطل شي واحد قزيبته. نخنوخ. تمام، نخنوخ اصاحبي غينتحروا بحال بواه. ناري كان تيبكي من عينيه مدمر. شكون بكى ليا ولدي؟ شكون هاد الزلمه اللي بكى ليا ولدي؟ شكون هاد القحبه اللي في المدينه بكى ليا ولدي؟ من عاد تنزيد كلشي الا فوتي السي لبن، حيت هو اللي يقدر يقتلني. فوتي السي لبن اي واحد. شكون بكى ليا ولدي؟ اولاد القحاب كنتو تحترموا نيبا ياك، كنتو تحترموا البوس ديال المدينه. شو بك، شو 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 ما يبقاش فيك؟ شو عينيه، شو عينيه كي دايرين، شو عينيه كي دايرين؟ بقى فيا بزاف. نخنوخ هذا الاب ديالو هو نيبا، البوس ديال المدينه، الواعر ديال المدينه، عمرو يتشد، عمرو يحل، عمرو طرا ليه شي حاجه، عمرو ديما يفلت منا وما عنده لا ريال لا جوج وعايش. تيموتوا عليه الدري. هادي ضحكت، هادي كنت فيها. سمحوا لي، سمحوا لي. انا الدريات في الجي تي ما تيبغيوش يتصاحبوا معايا، تيخافوني شي نهار نشدها يشدني الملال، نشدها نديرها في الكوفرو اللوحه ولا شي، والله ولا نحرقها ولا نديرها في شي طوموبيل هذاك علاش يخافوا الدريات يتصاحبوا معايا. حتى انا اوليفيا داك النهار وديتها. من داك النهار ما بقى فاقد كاع، ما بقى البات ار بي معايا. 1 day ago. شنو هي هادي؟ غديا زعما سير كاع. شكون اللي جا في الطيارة؟ يلا يلا بيلي. حيد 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 حيد. هوبلا، معلم معلم. ويسك سي الحاج وصل البارح بالليل، وباك دابا تهضر ليه مع ولدو وتقول ليه يتكلف plan ديال ودنيبه ودير بحساب الصفقة اللي عندنا مع المن. ياك السي الحاج بصيفطو في mission، واخا انا اوه زكا، ما تقولش ليا l'histoire دخل فيها السي اللبن ودخل فيها ال boss وبيدرو والشينو. فرحني، لا ما تحمقنيش، لا ما يمكنش، لا هادشي خيالي، لا راه ريكت والله تريكت، لا والله تريكت، لا راه ما يمكنش. نتكلف، انا غنتكلف. السلام عليكم مسيو كاي، الوالد ديالك باغي تكون حاضر ان شاء الله في الليلة اللي بغي يكلفك بودنيبه. وانا دابا راني اصلا مكلفني ب mission اخرى، اش غادي ندير ودنيبه دابا ولا ال mission واش غندير؟ oui، ولكن راه حتى ال plan ديال السلعة اللي غتخرج راه اتفقوا، السي البن راه قال لك بلي بغاك حتى هي تكلف لي بها. شوف شوف، دابا انا ما مساليش هادشي، تكلف انت بهادشي دين ما نسالي وديك الساعة راه نجي عندكم. d'accord. ولكن تكلف انت بهادشي صافي. انا غادي نتكلف ان شاء الله، وغير هو ملي تكون مسالي ان شاء الله دوز عندك. يلا سلام. راه ميساجك بزاف. يلا. ما شافهاش ولد اش ما شافهاش. انت ودنيبه دابا ولا ال mission واش غندير؟ oui. نيبا. mission اخرى، اش غادي ندير ودنيبه دابا ولا ال mission واش غندير؟ نيبا غادي يرجع. oui، ولكن راه حتى نيبا بحال شي جمل ما كينساش، ما كينساش. نيبا داير بحال الجمل ما ينساش، هو يشوف يخليك يتسحب ليك انت واش نسى، ولكن لا هادي تكتب وليت نتاع نسيت وكذا وهكا، ويخليك شهر، سيمانه، جوج سيمانات، شهر، شهرين، 3 شهور، ولكن الضربة غير يردها لك يردها لك. نيبا داير بحال الجمل ما تينساش، الا مشي درتي ليه شي حاجة غتامل بالعكس، غيخليك حتى تنسى وغادي قالت لك الضربة. معلم سير كمل كمل يا حبيبي، كمل يا قائل مبروك، كمل يا بهادر كمل. ال plan ديال السلعة ما رضيتش ليا البال والله. راه اتفقوا السي انا كنت كنتسنى شي واحد يبان الفوق. حتى هي تكلف لي بها. شوف شوف، دابا انا ما مساليش هادشي، تكلف انت بهادشي دين ما نسالي وديك الساعة راه نجي عندكم. d'accord. ولكن تكلف انت بهادشي صافي. انا غادي نتكلف ان شاء الله، وغير هو ملي تكون مسالي ان شاء الله دوز عندك. يلا سلام. راه ميساجك بزاف. يلا. الدراري نقول لكم واحد الحاجة، اشترى فيها الخدمة الدراري في راسكم والله تا W المارو. الدراري عافاكم هزوا لي نحطو في épinglé. والله تا W المارو. عرفتي الدراري باش الدري يهز اللقطات يحطهم في راسو ويقاد السيناريو ويدخل ال GTA ويدخل مع الدراري ويقادو les caractères والحماق ويبدا يصور، اقسم بالله تصعيب، اقسم بالله تصعيب والله العظيم. بالرجوله W الدراري، ودخلوا الدراري اليوتيوب عنده فاش نساليو التفراج، دخلوا commentيو les commentaires زوين باش يتموتيفا الدراري واللعيبات، ونشوفوا الجديد من هنا لقدام. شي نخنوغ الغزال، اسمحي لنا وقلا فيقناك. هما بعدا عنيش روح بالرو باش تشري الكاروج وانت اصاحبي. شي نخنوغ الغزال، اسمحي لنا وقلا فيقناك. هما بعدا عنيش روح بالرو. بحال هذا صوتو تيشبه لصوتي، قريب لصوتي. شكون نتوما بعدا؟ والله الا قلت انا هي صوتي بالله، ياك ما صوتي راه خلاوي. انا كنصوتيها مشكلة صاحبي، يقدروا يطيحوني في شي مشكل. ما صوتي نيت. شي نخنوغ الغزال، اسمحي لنا وقلا فيقناك. هما بعدا. ايا هذا قلاود ال AI ولا تيخلع. نشرو نرجو باش تشارج الكاروج وانت صاحبي. انا ماشي هذا. قلت لك السي الحاج بغاك سكتي معنا ضروري. من هو الحاج بعدا؟ شكون هو انت بعدا؟ اشرح لي اصاحبي، تدخلنيش. What the fuck داري صوتي، والله ما دويت انايا الدراري، صيفط له audio ديالي داير هكا. دار صوتي راه يصدقوا دايرين لنا الدراري في شي قلوه. والله هادشي راه ولا تيخلع ال AI، يقدروا يشدوا الصوت ديالي ويقولوا لي شي حاجة وانا ما قلتهاش، وهذا راه مشكل. هذا راه صوتي، هذا راه وليت دابا انا راه خايف. صوت والله حتى صوتي، ها انت اسمع. ضروري. من هو الحاج بعدا؟ شكون هو انت بعدا؟ والله اخويا صوتي هذا بالرب، والله حتى صوتي هذا، والله حتى صوتي، وانا عارف صوتي، والله حتى صوتي، والله ما كاين الفرق، والله ما كاين الفرق. دابا الدراري واش صوتي ولا ما صوتيش؟ دابا يقول لي انتم واش صوتي ولا ما صوتيش؟ شتا تيخلع. السي الحاج بغاك سكتي معنا ضروري. من هو الحاج بعدا؟ شكون هو انت بعدا؟ اشرح لي اصاحبي، تدخلنيش تيشان، دخلتيني دابا. كش مال غتفهم كلشي تما ان شاء الله. المهم دابا خصك تجي معنا هاد الحاج، donc بدي حوايجك ويلاه. واخا ما فهمت والو، ولكن غتستناني واحد 5 دقائق نبدل حوايجي، ديك الساعة نمشي معاكم نشوفو هادشي عندكم شنو هو. Oui حنا غادي نتسناوك هنايا، دابا ساهل على خاطرك. 80% vrai، 80% غادي لصوتي، 80% قريب ليه. دابا هذا شكون هذا؟ سي الحاج ودني بغيتي طلبتيه هو جبتو معايا. سي الحاج فين هو؟ شكون هذا؟ مرحبا بولدنيبه. الشينوي اللي مع البوس. بطبيعة الحال كتسول راسك شكون انا وشنو علاقتي بباك ولكن خلي هادشي من بعد، من بعد نهضروا فيه. علاش من بعد؟ علاش نهضروا فيه دابا نيت؟ جلس الحاج يكمل هضرته. اول حاجة بغيتك تعرف بلي انت ولد اكبر مخلوط داز في تاريخ هاد المدينة. ورا باين. ثاني حاجة اني نعاود لك القصة، نشرح لك كيفاش وعلاش باك حاول ينتحر. كده راه باينة. والمدة هادي باك كان داير braquage مع ان جوج ديال الناس، زودياك والبوس. هادو تاقوا فيه، داروا معاه اتفاق باش يدير هاد ال braquage معاهم ويقسموا داكشي كامل با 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 نص بنص. ولكن باك كيحصد الاخضر واليابس. لقيت اللي صحابو كيوجدوا القوات الخاصة اللي كانت غتدخل عليهم البنك، وكان كيجمع ما امكن من الفلوس. ومنساش حتى الملفات السرية ديال الدولة، حتى واحد ما رد يوم البال الا نيبه. استعمل هذوك الملفات السرية باش يضغط على البوليس ويديروا معاه اتفاق انه يخرج بريء من ال braquage. فوق هادشي كامل يلمعوا ليه صورته قدام الرأي العام لانه كان جاسوس ديال البوليس، اختاروه بالعناية باش حتى واحد ما يشك فيه، ودخل مع اللي كانوا غاديين ينفذوا ال braquage، بلي هو اللي فشل لهم ال braquage وعاون البوليس يدخلوا. وكاع داكشي اللي دار كان تمويه للزودياك والبوس باش يسحب ليهم باللي راه معاهم. من خرج نيبا كبطل قومي نظر الناس، ولكن داك الزودياك والبوس بقاو حاقدين عليه وداروا ما في جهدهم باش يدمروه. بداو بأبسط حاجة جاب تمام النيبا وهي مراته. حاولوا يخلقوا ليه مشكل في دارو، ولأن مراته أوليفيا خانته باش يتدمر نفسيا ويسهل عليهم يطيحوه. وعلى اسطورة ما قوي داز فيه. وفعلا مباشرة حاول ينتحر، ولكن عنده الزهر ما ماتش، غير تعرس ودخل في غيبوبة. وحنا دابا مكلفين بباك مراقبينو طبيا وهو مازال دابا في غيبوبة. ودابا بغيتك تمشي مع الويسك، تاخذ الطوموبيل ديالك اللي غادي يعطيها ليك وتمشي تشوف باك. واخا، ولكن علاش تديروا معايا الوالد بحال هكا؟ ملي ولدي نخنوخ كتكون غادي في الطريق وانت عارف بلي النهاية ديال هذيك الطريق كتسناك حرب، خاصك اي واحد لقيتيه في طريقك تهزو معاك وشي حرب معاك. لا ما يساليش. بلا شك دابا تتسولي علاش جبتك هنايا. بطبيعة الحال. الموت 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 الموت، اسمي الموت. انا مقود، انا كنحتاج باش مقود. الصد بنادم كتهضر بالطريقة اللي كيتهضر بحال دابا انا هاد البيضة اللي تنقول هو اللي تيقول ناخذ خنيبه، وبحال دابا دواحه زعما فيفي كتقول بطبيعة الحال، بطبيعة الحال حتى هي مقود، هذا مقود. تهزو معاك وشي حرب معاك. مقود والله انت مقود. بلا شك دابا تتسولي علاش جبتك هنايا. بطبيعة الحال. بطبيعة الحال. نقول لك كلشي. انا فيفي بغيت نعبر لك على المشاعر اللي على القلب ديالي، هذه مده وانا تنحاول نوصلها لك ولكن ما فهمتيهاش. ايوا واخا انا جاي دابا، انا جاي دابا، انا جاي دابا عندك دابا. نقول لك كلشي. بلا شك دابا تتسولي علاش جبتك هنايا. بطبيعة الحال. انا نقول لك كلشي. انا فيفي بغيت نعبر لك على المشاعر اللي على القلب ديالي، هذه مده وانا تنحاول نوصلها لك ولكن ما فهمتيهاش. ايوا واخا انا جاي دابا، انا جاي دابا، انا جاي دابا عندك دابا. اودي ما كاينش بحال شي تبصيل ديال اللوبيا. يلا راك تمزد دابا. والهريسه تقول الحب الحقيقي. بحال شي تبصيل مده وانا تنحاول نوصلها لك ولكن ما فهمتيهاش. ايوا واخا انا جاي دابا، انا جاي دابا، انا جاي دابا عندك دابا. اودي ما كاينش بحال شي تبصيل ديال اللوبيا. يلا راك تمزد دابا. والهريسه تقول الحب الحقيقي. والله حتى ريقت، والله يرزقني ريقت بالضعف. مسيو يكريك هذا. واش كاين تما؟ What the fuck صوت مسيو يكريك. Bro chapeau ليك اخو المار، والله قود قود bro. حتى شي بنادم زبي بالباسي بصوتو شي ما يمكنش اصاحبي. هادشي فيه الخدمة بزاف، هادشي بطاج جديد. واش كاين تما؟ وحتى الطريقة د بنادم كيفاش يهضر، راه بحال دابا في فاش هضرات الهضرة اللي كانت كتقول هي ديالها هكاك تتهضر، والزبده هكاك تا هو تيدوي، انا هكاك تندوي. حتى دابا الدخلة كيفاش دخل دابا مسيو إكراك هكاك تيدوي هو. واش كاين تما؟ واش كاين تما؟ انا صربينا قلنا اش كاين فين نمشي. سي شينوا كيبلغكم سلام، كيقول لكم بلي نيبا راه في امان، الحالة الصحية ديالو راه غادي وكتكاد. انت عارف وانا عارف اللي ماشي شي حاجة جديدة، بلي السلبن ديما ولا مرة كيقول لك بغيت التقرير الطبي ديال نيبا يتحط قدامي. اليوم ان شاء الله غادي نصيفطوا لكم كلشي كيخص نيبا. عاد هضره صاحبي، راه كدوله لينا ديما صاحبي. ما علينا، المهم ماشي مشكل. غادي نديرو في ولد نيبا اللي دخل لينا هادي مده ما قلتش لنا والو. ولد نيبا بغينا نوجدوه ونفهموه باللي شنو اللي طرا لباه وشنو دار باه، باش يعرف شكون صاحبو وشكون العدو ديالو. وملي وجد راه غادي يكون عند السي البن واجد ان شاء الله. شوف تكونوا واضحين، السي البن قال لكم هذيك السلعة اللي خلاكم تدخلوا المدينة، اللي ما تكلفتوش بنيبه كيف ما هو قال لكم ما تحلموش بهذيك السلعة. السلام عليكم. شوف السي البن فين جالس اللور. اش كاين تما هكاك؟ عطاك التقارير ديال النيبه ولا مازال؟ سي البن هادشي اللي كيبان ليا كرشو. اويلي اويلي اويلي، غير هرب ليا القلاوي. The fuck. الدراري تخيلوا دابا مدينة وحده فيها جوج ديال المافيا. المافيا الاولى هي السي البان ومسيو ايكغيك وفلاي وكذا واللعيبات وسيم وكذا، والمافيا الثانية هي البوس و بيدرو الشينوي والاخرين. قواده يا زب، لا قواده يا زب، القواده. وكل مثلا 10 les gangs مثلا في المدينة، 5 يتكلفوا بهم مثلا هاد المافيا، و5 يتكلفوا بهم هاد المافيا. تكون شي حاجة خيالية صح. اش كاين تما هكاك؟ عطاك التقارير ديال النيبه ولا مازال؟ سي البن هادشي اللي كيبان ليا كرش شوية على السطح، ولا كيدير ما بغى. طلع وليدي هكاك طلع. ما هادشي نويتها هو خصني نبالي فيه، غطلع طلع. vrai هذا هو l'hôtel اللي كان عند نيبا واحد الوقت. ناري ضرب نيبا القديمة. لاش من ماستر في النولايف. شو اوليفيا كي جالسة. خويا نطالب بالحلقة الجاية، بغيناها في أقرب وقت. شوف كي دير أخويا، شوف كي دير، شوف أخويا كي دير. حنا ما سوقنا، شوف كي دير أخويا. راه وحلتينا في واحد البلاصة، راه وقفتينا في واحد القنتة أخويا الزين. الدراري سيروا عنده قولوا لي بغينا الحلقة الثانية، قولوا لي بغينا الحلقة الثانية. الدراري قولوا عليه، قولوا عليه، قول شوف هجموا عليه، هجموا عليه، هجموا عليه، مرضوه مرضوه. مرضوه مرضوه مرضوه. هو اللي في épinglé، دخلوا هاد الدراري شوف حمقوه في les commentaires، حمقوه في les commentaires. هما الدراري مشاو مقودين الدراري، والله الا مقودين. سبي ما يمكنش اصاحبي، والله والله ما يمكن هاد الدراري، هادشي خيالي يا صاحبي، والله الا خيالي.